السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كنزة أزار. اليوم جئتكم بوصفة لتسمين الوجه وتسمين الخدود تحت طلب بعض الأخوات اللي يطلبوها مني. هاد الوصفة كتحتاج مكونين فقط، مكونين بسيطين، والثمن ديالهم يعني رخيص وموجودين في أي بيت. وصفة مجربة وجد مفيدة للوجه، تعمل على تصفية الوجه وغلق المسامات، كذلك تبييض الوجه. بالنسبة لبعض الأخوات اللي يطلبوا مني وصفة لتسمين الجسم كامل، فكاين وصفة تعتمد على الحلبة. كناخدو قارورة الماء فيها لتر ماء، قارورة ديال لتر ديال الماء. من بعد يعني ماء بارد كنعملو فيها ملعقة من الحلبة ونتركها إلى أن يتغير لونها. بعد ذلك نحتفظ بها في الثلاجة ونأخذ منها كل يوم كأس. وهذه الوصفة تعمل على فتح الشهية وكذلك تعمل على تسمين الجسم وإبراز المناطق الأنثوية. لذلك فهي وصفة مجربة وجد فعالة اللي كنصحكم بها بالنسبة للناس اللي تعانيوا من النحافة، كذلك بالنسبة للأطفال الصغار اللي عندهم نحافة وما عندهمش الشهية للأكل. فهي وصفة ما عندها حتى شي أضرار جسمانية أو أضرار على الصحة، وكنتمنى إن شاء الله تجربوها وتردوا عليا. وبالنسبة للوصفة ديال اليوم فهي كتحتاج مكونين فقط، اكيد موجودين في اي بيت ورخاص وسهل الاستعمال ديالها. المكون الاول اللي غادي نحتاجه وهو الياغورت الطبيعي، والمكون الثاني اللي هو النشا. اولا كناخذوا ملعقتين من الياغورت الطبيعي، وملعقة من النشا، ملعقة كبيرة من النشا. بعد ذلك نعمل على تخليط هذا الخليط هذا الى ان يتجانس. من بعد كنحصلوا على هاد الكريم بهاد الكثافه هذه، هو كريمي. من بعد كنطبقوه على المكان اللي بغينا التسمين ديالو في الوجه، على الخدود او على الوجه بالكامل. فهي وصفه جد فعاله، كيبان المفعول ديالها فقط في 3 أيام. فهي تستعمل مره كل يوم، ومع المده فهو كيبان الفرق، كيبان بانه الوجه بدا كيسمن. هي وصفه جد فعاله وزوينه بزاف، يعني مجربه. كنتمنى انكم تجربوها وكنتمنى انكم تردوا عليا، وان شاء الله عندي بزاف ديال الوصفات نقدمها لكم. كذلك اللي عنده شي استفسار او شي سؤال كذلك يسولني، مرحبا به. وكنتمنى ان يعجبكم الفيديو، تعملوا لايك وشير مع الاحباب ديالكم واصحاب ديالكم، وشكرا بزاف على المتابعه. الى وصفه جديده ان شاء الله.